Bienvenue sur la rediffusion du live. Mettez des likes et abonnez à la petite vidéo. Avec nous aujourd'hui Aziz, bien sûr que vous avez vu la vidéo précédente. Mais dis-moi ce que vous connaissez. Younes, ce que vous connaissez. À de l'endroit. On est d'abord en direct. Comme je l'ai dit dans la vidéo qui a été beaucoup. قالوا لي يا عزيز ضحكنا بزاف خاصك تقرا لي كومونتير شنو كتبوا عليك دابا نمشي نديرو بالليل ولا قالك ديرنا دي فيديو مع عزيز غنشوف الا كانوا دي كومونتير لا زعما دي كيسيون ولكن شفت ما كيطلع حتى شي حاجه كاين دابا راه كاين شي 130 واحد كيشوف وي ولكن ما عرفتش ما كيطلعوش لي كومونتير لا راه كاين شي بروبليم دابا لي كومونتير ما كيطلعوش لايف شات انتن نشوف بون سي با غراف يلا اون فا ديغوستي هادشي ا تري بيانتو